بسم الله الرحمن الرحيم. انا من ضمن المعتصمين طبعا. اعتصامنا مفتوح ومستمر لحين تحقيق المطالب، واليوم الاخوان اجوا بمظاهره داعمه لمطالب الثوره، والمظاهره مو بس ببغداد، المظاهره بكل محافظات العراق دعما لمطالب الثوره. المطالب الاساسيه للثوره تغيير النظام، تغيير الدستور، استقلال القضاء، والمدخل لتنفيذ مطالب الثوار ومطالب الشعب هو حل البرلمان. ومن ضمن الخطوات اللي اتخذتها قيادة الثورة لحل البرلمان هو رفع دعوى قضائية من أبناء الشعب العراقي على السيد رئيس الجمهورية، السيد رئيس البرلمان، السيد رئيس مجلس الوزراء. وهاي المظاهرات داعمة لمطالبنا. بسم الله الرحمن الرحيم. نعز العالم الإسلامي والمراجع العظام وسماحة السيد القائد مقتدى صدر عزه